سلام مخامي تعلو كبرات تخطاتلتي ازي برايم تقرينيا نحزي زبزحنا قداسي معبالتات حزنا لكم قريبنا لنا كتكاتولنا نعدم حدشتي تخطاتلتنا شانلنا سبسكرايب لايك شير بمقبار ببيوانون اباخم نبلو حبريتات ابزلهم وكبصحكم قبرم نلو معلت كاب تقراي حدا بتنقطع توهيبولهم نبوليتيكنياتات تقراي زغربه عبي صاوعيت اب بعل مسقال يقريبو زلهم نايدن ببوليتيكا اجندا صلاتي مفصمي يخون كم زلون كاب منبر سلاماس توهاب مجلسي حبيرلهم ناباهم بصفحات كنقربو هنا عوت دبلوماسي يكايد مخانو زغلص شعبيا مس حبرت اوروبا ايرانن جبسن امريكان زت اكايدلهم نزي سعبو شعبيا كاب ايران سغاتو زدحنن معباله تسمعلهم امباسادر عثمان صالح مس ايران منستر غدات وصاي ززتيلو عابي تحستون تقالحلهم بزعبازي ون نغركم حبريتالو إثيوبيا أب قداي عاسب تقومو زسمع زيغا سقومتي كتوسد مخانا آتنكي غلام لومي علاوي زي تقبرا حبريتا منستر مكلخال اتهاجر كم زغلص انتخوينو حدش ممرحي كاب جونتانا بباندا زقيره شم ون بزحات اناغرم ايو جنرال أبواو تادس تقومو قتموهم أب بحر دار زي قنعو بلسقنا زيصوعو أخيبا السراويت بزي اسم معتبتينو انتبايلو لهم فانو أبو اشتغل تسومن دمسيسة زبالة اتي جنرال أبتي مدرغ انتاي قتموهم كساب مودات حبيركم لان تصنيحكم نزيو من خالوت بركز زبالو معبالتات كتسمعيكم كاننا سبسكرايب بمقبار بيسب كتخون دما نعدمكم منبر سلامة أرثوذكس توحيد بيت كريستيان تجراي مرحتي تجراي عبي متنقطع هبوم مرحتي تجراي دم بفليوم نبعل مكاب مبلعن متماتن ونجيجالن وزيوم وراي خلو زخنة حزبهم كقدموا يقبع زبالة إتابي صحفة منبر سلامة توحيد بيت كريستيان تجراي بمخنيات بعل مسكال أب زوج أوتو عبي ملختيم ازي عبي بعل اب نذكرلون نخبرلون وقتي حزبنا بسنكي ملحل احمر حتى حدنتو اب سغات زاتولو معالتاوي ور سغاتن ጭንቅን እንበር ጽቡቅ ዘይሰማዓሉ መገዛ ደቁ خندي اب ዙሪያ ጠረጴዛ ኮይኖም እህን ሚሂኒሉ እህን ሚሂን اب ዘይባህሉሉ ይርከብሉ መንበር ሰላማ በዓል መስቀል ደም በፈሊኻለን በዓልኻ ምንዋርን ምንቋርን ዝነግሰሉ ግዜ ኮይና አይና ነخبرو ዘለና ዝበለት እታ መንበር ሰላማ اب መግለጽያ ጽንተታዊ ኹናት ናብ ሰላሕታዊ ህልቂት ተሰጋጊሩ ህዝብና ራእይ ዘይብሉ በስተፈላለየ መንገዲ على كتب الونا تنقيرلام تا بيت صحفة وسيخا دما صقمهم بسلاماو منقدي كتفتحو مكرا حزب تግራይ بزي نواح منقدي كتتحبابرو نصوع زبله مجلسي تا منبر سلامه نملا حزب كريستيان ون ناي سناي بعل مسكل تمنيالام عوت دبلوماسي يكايد مهلاو زغلص شعبا مس مرحتي حبرت اوروبا ايرانن جبسن امريكان زت اكايدلهم نزي سعبو الشعبا كاب ايران سغاتو كقرف زتبخللو معبالون تسمعلهم حبرت اوروبا نيرترا اقاما زفلطت تخون نويح عامتات كم صلاي زقمطوم هاجرات شعبان نويح عامتات كم صلاي زقمطوم هاجرات ناي دبلوماسياوي محسنتا زقرب زلو خوينو مس حبرت اوروبا ايرانن جبسن بتخطاتالي زكايدوم زلو ركبات بوغن إثيوبيا قلب سحبهم معلوم أب مبل 8 سرع عقبة ودب حبرات هاجرات أكتاع مدر ذهب منيسر قدات وصاي عثمان صالح ناب هاجرو إرترا آيتملسانيوم عثمان صالح لومي مثل علوت سبب سلطنات إيران تراقبو كم زتي وانت فلتلهم أزي ركب كاب جبس غاصيلو استخايديوم وانت بهايلولهم أب نيويورك ركب زكايدت أب نيويورك ركب زكايدا جبسن إرتران أب مبرق أفريقيا زمعبل زلو آسكا في خونتات ناب عرسو قرصي كله كجبر يخلو وانت بهايلولهم نعرسو قرصي كله زجبري وانت بهايلولهم جبسي عب سوماليا زسفرتو حدش طور زي تجمته حيل ميزان يا سلال فافل لا يصغير كاب مخان حلفو ابتي زوبا مس زركبو سراوت ايثيوبيا نا بغيچت كاتو عبي سغات تفطيرو ابزوللوان منستر غدات وزا ايرترا اتي منستر غدات وزا ايرترا اب سنه 18 تقاطر اوروبيان اب هاجر زلو دبلوماسيات اكيبو اب غدا ايثيوبيا كاب زهبلو عوت دبلوماسي لومي اب نيويورك بركت زبلو عمات بركت زبلو عمامات زفصم زلهم انتخونه غنا ايرترا لومي مس ايران زغبرتو ركب اصوار نمشمات زعلم مخان ايو تغليص زلهم دبلوماسياوي منጭታት كم زحبرو انت خوينم طبق زمدنا كمزلون زنجر خلتين هاجرات لومي بمنستر غدات وصايين ابلن اب زكايدو خلتياوي ركب تحستو يوم اقاليحم زلهم فلفلات دبلوماسي كم زحبرو انت خوينو ايران ايرترا بركت زبلو درونات كتشطلا كم تخل كتشطلا كم تسمع معت يوم زحبرو زلهم
أبزي قرب أوانات ببزحي درونات زراقف زلو ناي أسمرا حيلي كاب إثيوبيا كفنولو زخل خبيد متنقطها قبر ملسي زبا زمنا ودرونات كاب إيران بعدقيت نمركاب وطيونو كام زلو دما فلفلاتي حبرو يمزلوم كاب قربا غزيات جميرو إثيوبيا زمنا أزوارات ببزحي إنافريت مخانا سعبو بوغن أسمرا خبيد شغلت فتيرو يسانيحم عطفين زتفا زمنا ودرونات أبي أب العلي رادارات أكبات أزوارات وتادراوي مأكبي تابعات حيسو أب لعلي تشكركرتي خبيد عنوات زبصحاب مخانن دما ناي حيلي ميزان كزابع زخلا بمخانن شعبيا أب خبيد سقعات عاتحلو كم زلو أيو زقلا زلوم سلازوخان دما مغزلتا بخلتيوم وغانات زلوم مدلاو تمداتاني نمقبار زحقز يزتبهاللو اتي سقومتي إيرترا كاب إثيوبيا لعل ولحتا رخيب اللوم كاب منستر مكلغال حاجر لومي حدا ممرحي وريد لهم زيد ما ناي ودب عاسب حتو قنوع يخونن إلغان مشراف مفتان باندانت زبل كم زخون يزقل زلهم منستر مكلغال إثيوبيا أب وقعاوي قص فيسبوكو أب زمحلالفو ملغتي اتي ناي ودب عاسب قيح بحرن حتو قنوع يخونن إلغا مكلاد يخون مشراف باندانت يكبل يقلس وزلهم اتي منستر بيت عيو تمالي كدام أب زوصو حابريتا كم زملغتو نفتوان بفقادنا نموت لا إثيوبيا بعمقات نفلت أنا أب زبل أرستي أبتي قص فيسبوك زقرب وملغتي قداي قيح بحري عاسبن نلعلي 3 عمتات حمام إثيوبيا خوينو خبري عباينة حاجرنا أحسيرو بهراوي وساني ربحا جيوبوليتيكاوي ربحا ون ناس يقبل يقلص وزلهم اتي بزعبا من رقاص بهراوي ربحا إثيوبيا زقلص ملغت منستر مكلغال وتادراو إثيوبيا حتو قيح بحري بوقعي أب عالم لخاو مدرخ محتات عابي حاقوس يقبل يقلصوهم منستر مكلغال أب وقعوي قص فيسبوكو أب زقربو نازي ملغتي سراويت نبهراوي ربحا إثيوبيا مرقا زخون يخون مسواتين مخفال نحانت سكندون كم زي مات ايو اردي زلو نتي باوكمين 4 عام تمرت استمرق عابي قدب الداسي بمتقاس دمام قدا قيح بحرون عوت زي خونو لمغنيات كم زي لب صنوع نامن كبليو اقام فليتو زلو سلازي دما حتو قيح بحري بفلاي دما ناي حسب ودب زخون يخون منصر قنوع يخونن الخان مشراب مفتان كاب باندان توصاي زخون يخون متكل زخون امخني كلو ايخلن كبليو منستر مكلخال ملختو محلالي فزلم قدام منستر إثيوبيا أبي أحمد بزعبا مززام قدب هداس إثيوبيا أبي بهراو تلفزيون أبي زمحلالفو ميت قيح بحري قاب 3 عامتات تقدم أبيلو أب إيدي إثيوبيا كم زنبرة بمتغاس جيجا صباح كرميو مبالو يذكرهم قدم منستر أبي أبتي ميت قيح بحري كو قدمي 3 عامت أبيدنا نيرو قيح بحري نايلومي 3 عامت ناي تمالي تاريكيو اتيز تفتر جيجا دما تماليو صباح كرميو بزوح زخبد أيخونن إلو جالسوا من باردما يذكرهم أتي قدم المنستر بزعبا مهناس قدب هداس إثيوبيا أبز جبر ميت كمتي نايش عمت التاريخ أبا يستغير إثيوبيا ناي بحري موسي زعنة اللقنات ون كرم يكبل بتري عطري تزاري بنيرم أبز حلف سومن دما سيلسان شدشتن لعلوة وتدراوي مكونات وتدراوي معارك معبال بمهاب دما عقبالك المنستر مكلغال هاجر برغادير جنرال جيتنت عيالو سراويت كم ناي مان متقام مثل غمون حتو ودبز عمسول بهراوي ربحات بمحاس أبتي وان زخصت صقم صتا كدالو كم زلوو زملاختي كبل تزارب منبارو يذكرهم إثيوبيا إرترا نصانت مسرخبت كاب قيح بحري زتنصلت خوينا قدم منستر إثيوبيا أبي بقيح بحري ناي بحري موصي ناي متراي دليت كم زلو بوقعي دحري مغلاصو اب وغن إرترا سقعات فتيرم اتي بزعبا بحري موصن ودب زريو دليت زغبرو مدرن نحلفتي إرترا عزيو اشغلو ميزلهم معلتاوي بمغلزتاتنا تقبابلا زركبا خلتينا حاجرات أب مدلاو خنات تصميدن كم زلوا يفلتيوم نزي سعبو دما إرترا بدردر عسب كتهب كمتخل بإثيوبيا وغن استقال حزينا تمالي إرترا ملاش هبات لونيرام أمبسادر إرترا بإثيوبيا آتو بينيان برها تمالي أب إكس غزو علاوي أب زغبرو ملسي إرترا أب قداي قيح بحري مس إثيوبيا نمزتاي دلوتو مخانا زغلص حبريتا سنوع كم زخون يغلصو نيروم نسو دحر مليون عامتاتو ون تخونه إرترا أب قداي لعلاونتا أيتو واغن كبليو ملاش بنيروم وسخد ما مريتن بحرن سماين إرترا مس زخونت هاجر ناب واقع داقا ايوردن إلو بمنقد إكس غزو أبلو أبز حلفو ملغتي يغليسو نيروم قدماي منستر أبي حمد جن أبز تفلاليو مدرتاتو قداي عاسب قيح بحرين هلونا قداي كم زخون أيو إنا غلس زلوم
አኼባ ላዕለዎት አዘዝቲ ሰራዊት በዘይ ስምምዕነት ተበቲኑ በላዕለዋ አዘዝ ሰራዊት ኢትዮጵያ ዝተመርሐ አኼባ ከቢር ተቃውሞ ከም ዝገጠሞ ድማ ፍልፍላት ሓቢሮም ኣለው በጀነራል አበባው ታደሰ በአቦ ወንበርነትን መራሒ ዕጡቃት ሓይልታት ላዕለዎት ማሕበራት ጸጥታ ከተማ ባህር ዳርን ዝተሳተፍሉ ናይ ምክክር መድረኽ ኩነታት ሰላምን ጸጥታን እቲ ዞባ ከም ዝተኻየደ ማዕኸላት ዜና ሓይልታት ምክልኻልን ሓቢረን ዘለዋ ጀነራል አበባው ታደሰ እቲ መድረኽ ኣብ ከባቢ አዊ ደቡብ ጎንደር ጎጃምን ብዙሕ ለውጢ ከም ዝተራየ ሰላም ምርጋጽ ስምዕነት ከም ዝተበጽሐን ይገልጹ ነይሮም ይኹን እምበር ኩነታት እቲ ዞባ ብቀረባ ዝካያቱሉ ተዓዘብትን ተንተንቲ ፖለቲካን ከምዚ ዓይነት ኣኼባታት መግለጽታትን ምስቲ ኣባይታ ዘሎ ጭብጥ ኩነታት ዘለዎ ምትእሳር ኣብ ሕቶ ኣትዮም ኣለዎም ተዓዘብቲ ከም ዝብለዎ ሰላም ናይ መን ሰላም እዩ ብመሰረቱ መንግስቲ ሰላም ሰፊኑ ክብል ከሎ መብዛሕትኡ ግዜ ንተዛማዲ ምርጋእተን ቀንዲ ከተማታት እዩ ዘመልክት ይኹን እምበር ካብ ከተማታት ወጻኢ ኣብ ዝርከብ ሰፊሕ ገጠር ኣብ ዕጡቃት ፋኖን ሓይልታት ምክልኻል መንግስትን ዝካየድ ዘሎ ግጭት እዩ ይቅጽል ኣሎ ክብል ገሊጾም ኣብ ከተማታት በብመዓልቱ ዝካየድ ንጥፈታት እኳ እንተሃለወ ህዝቢ ካብ ከተማ ናብ ገጠር ናብ ከተማ ብዘይ ፍርሒ ክግዕዝ ኣይከኣለን ዝብሉ ዞም ኣካላት እቲ መንግስቲ ዝዛረበሉ ዘሎ ሰላም ህዝቢ ብሙሉእ ልቡ ዝኣመነሉን ዝተሳተፈሉ ሰላም ዘይኾነስ ኣብ ቁጽጽር ሓይልታት ጸጥታ ዝተመስረተ ምዃኑ እዮም ዘረድኡ ዘለዉ ረብሓ እቲ ዘተኹሎም ኣብቲ ኣኼባ ዝተሳተፉ ሰበስልጣናት መንግስቲ ጀነራላት ሰራዊትን መራሕቲ ጸጥታን ምዃኖም ተንተንቲ እቲ መድረኽ ምምኽኻር ዘይኾነስ ውሽጣዊ ገምጋም ቀጻሊ ስርሒትን ውጥንን እዩ ክብሉ ተሰሚዖም ዘሎም ዝለቀይ ሰላም ክረጋገጽ እንተኮይኑ እቲ ቀንዲ ተዋሳኣይን በቲ ግጭት ብቐጥታ ዝተተንከፈ ህዝብን ኣካልቲ ግጭት ዝኾኑ ዕጡቃት ዝውክልሉ መድረኽ ክፍጠር ኣለዎ ክብሉ ድማ ገሊጾም ብዘይ ተሳትፎ ዝካየድ ዝኾነ ይኹን ዝርብ ኣብ ኸንዲ ኣብ ወታደራዊ ዕብለላት ዘተኮረ ግዝያዊ ፍታሕ ጥራሕ ከም ዝኾነ እዮም ዝሕብሩ ዘሎም ሰብኣውን ቁጠባውን ቁልውላብ መንግስቲ ዘውፅኦ መግለጺ ህዝቢ ናብ ልምዓታዊ ንጥፈታት ክምለስ ምኻል ክዛረብ እንከሎ ኣብቲ ዞባ ዘሎ ሰብኣውን ቁጠባውን ቁልውላው ኣብ ወሳኒ ደረጃ በጽሑ ከም ዘሎ ተዓዘብቲኦም ዝገልጹ ዘሎም በሚልዮናት ዝቆጸሩ ሰባት ብኣዋርሕ ዝጸንሐ ምዕጻው ኣብያተ ትምህርቲ ምዝባዕ ኣገልግሎት ጥዕና ደው ዝበለ ንግዳዊ ንጥፈታትን ምዕናዊ ሕርሻ ክሳቀዩ ከም ዝጸንሑ እዮም ዝሕብሩ ብዛዕባ ልምዓት ቅድሚ ምዝራብና መዓልታዊ ናብራ ህዝቢ ናብ ንቡር ምምላስ መሰረታዊ ኣገልግሎታት ናብ ንቡር ምምላስን ኣገዳሲ እዩ ክብሉ ድማ ይመኽሩሎም ኣኼባ ባህር ዳር መንግስቲ ነቲ ኩነታት ጸጥታ ክቆጻጸር ዘለዎ ድሌት ዘርኢ እኳ እንተኾነ ኣብቲ ዞባ ነባሪ ሰላም ንምምጻእ ገና ብዙሕ ስራሕ ከም ዘሎ ተዓዘብቲ ይገልጹ እዮም ዘሎም ሓቀኛ ሰላም ክመጽእ ዝኽእል ህዝቢ ዝምልከት ንኹሉ ዝሓቁፍ ናይ ዘተ መድረኻት ነቲ ግጭት መሰረት ዝኾኑ ፖለቲካዊ ጉዳያት ንምፍታሕ ሓቀኛ ድሌት ጥራሕ እንተሃልዩ ተባሂሉሎም ሓይልታት ፋኖ 14 መስከረም 2018 ዓመተ ምህረት ኣብ ርእሲ ኣሃዱታት ስርዓት ብልጽግና ገዚፍ ዓወት ተጎናጺፎም ከም ዘለዉ ዝግለጽ ኮይኑ በተወሰኺ ድማ ኣብ ርእሲ ኣብ ሰሜን ወሎ ሰፊሩ ዝጸንዐ ሰራዊት ብዝወሰዶ ደምሳሲ መጥቃዕቲ ገዚፍ ዓወት ከም ዝተጎናጸፈ ዝተፈላለዩ ጸብጻባት እዮም ዝሕብሩ ዘለዉ ዝራገዝ ከደቡብ ጎንደር ጀምሮ ጎጃም በሙሉ የያዘ ኃይል ሁሉንም ግን በስኬት ወጥቶታል ህብረተሰቡ ላይ ከፍተኛ ፍቅር ነው ያገኘው ይሄ በጥብቅ ዲሲፕሊን የእዝ አመራሩ ስለመራው አሁን ጎጃም ላይ ያለው ነገር የምስራቅ ትልቅ አሻራ አለ ብረት ይዞ የመጣው በአንድ ሳምንት ነው የጨረሰው ነው በጉልበት ስልጣን የለም የሚለው ነገር በአንድ ሳምንት ነው የጨረሰው ያበቃው አንዱ ኢትዮጵያዊ ስለሆነ ሁለተኛው ህገ መንግስቱ እና ኢትዮጵያዊነት ሊነጥለው አንችልም ለሀገር መቆም ስላለበት ነው ለሀገር ዋጋ መክፈል ስላለበት ነው ይሄ አንዱ ምክንያት ነው ይሄ ለሁሉም ይሰራል ሁለተኛው ምክንያት ግን አመራሩ ቁርጠኛ ስለሆነ አመራሩ በሚገጥሙ ጦርነቶች በሙሉ አስቦ ይገባል እንዴት መዋጋት እንዳለበት በደንብ ያውቃል አመራሩ